احمد المطوري، ايش عاجبك بيه؟ طبعا الشاعر المغترب، تحياتنا لك واتمنى ترجع، اتمنى يا احمد. تحياتنا للشاعر والله. احمد المطوري، شو يقول؟ ايش عاجبك بيه؟ يقول ايش عاجبك بيه، عمت عيني عليك، حظك اسود كان وجهي. الله. يوسف ايش قد حلو بصفك لو وقف يطلع بلال، وانا بالغميضه ما ضايق حلال. الله. مسح درب ولا تجين، انت كنك فدوه لله تخبلين. الله صادق. ما جاي تحضرني الابيات، وعده انا بخير بس مو زين، انا اشتاقيت مدري المن، ناس هواي ماك احد، ما بيهم لقيت انسان يفهم حزني لو غرد، انا ما بي اعيش اسبوع جبران وعشت هالقد. الله. تحياتنا الك يا حبيبي يا حمودي. انا ما بي اعيش اسبوع جبراني وعشت هالقد. احمد المطوري مشتاق لك حيل. طبعا مواقف الي وياك، اجيت للبصره، يشهد الله اول مهرجان الي بالبصرة كنت خايف، مهندس تعرف إي نعم، المهرجانات أول القطرية، مهرجانات كان مهرجان قطري، مهرجان برد الحدائق. بالضبط. من صعدت المنصة كنت كلش خايف، واذا بصوت من بعيد هيك يقول له هلا بيك، قلت والله ما اعرفه كنت. التفت لقيت احمد المطور هو بوقته، خلص المهرجان شبقني يقول لي اكتب هيك ما عليك، ابقى هيك. صادق.